السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم راح نتحدث على هذا الكائن أو هذا الحيوان العجيب الغريب، الرخوي. كما راكم تلاحظوا، معناتها إذا تركناه راح يدير كارثة، ما تشدوش فيه ولا حبة، ما نقدروا لا نسجنوه ولا نربطوه. قلنا هذا الحيوان يقتصر على دول حوض البحر الأبيض المتوسط، مثل إسبانيا، فرنسا، البرتغال، تونس، المغرب والجزائر. أنا شفت كيفاش يقوموا بزراعة l'escargot ولا le gris-gris في تونس الشقيقة. معناتها الحبة الواحدة فقط من الحلزون تعطينا حتى 2 كيلوغرام في الموسم الواحد. نتكلم عن الفوائد الغذائية. يحتوي على فيتامين B 12، ايضا يحتوي على فيتامين الف، يحتوي على مادة السيلينيوم والمغنيسيوم، وأيضا بروتينات ودهون بسيطة خفيفة. أيضا يساعد على تخفيف الوزن لأنه يحتوي على مادة الكولاجين، يساعد على ترميم الخلايا وتجديدها. نروح مباشرة نشوف كيفية تحضير هذا الطبق الشهير الشهي مع بعض. فوتي هنا، اروحي انتي تاني. هنا واش درنا؟ جبنا ماء مغلي درجة الغليان، راح نحطو فيه الببوش تاعنا ولا الحلزون، نحطوه دفعة واحدة. كاين واحد قال لك نقدمو بالحبة واحدة ونشاهدوا لها ونحطوها، هذا غير ممكن ابدا. راح نحطوه دفعة واحدة، نشاهدو، نكبرو، بسم الله بسم الله، ونحطوه دفعة واحدة. تفاهمنا؟ هنا قلنا عندي ماء مغلي. حطيتو، انا ما حبيتش نوري لكم العمليه لانه المنظر كاين ناس ما يحبوش، مع الاسف. هذا هو طيابو، ما كانش كيفاش. راح نحطو فوق النار يطبخ، حتى يطيب، نحيه نغسلو ونعاود نبدلو الماء ونغليه مره ثانيه، والثالثه راح نطيبو بالماء. راكم تشوفوا الطريقه مع بعض كيفاش. بعد ما طبخنا ببوش، زوج مرات، راح نجيبوه passoire. هاكا ها واضح معاكم راهو طايب. دروك راح نطيبو، للمرة الرابعة، normalement deux trois fois. هذه المرة الرابعة راح نطيبو بالمرق. نحطو هنايا واش راح نديرلو توابل. عندي هادي النخاع ولا la sarriette sauvage، c'est bon. نزيدولو زعتر le thym، ونزيدولو البابريكا فلفل احمر. هذا واش نديرو. نزيدولو، واش راح نديرو؟ نديرو له الحرور، انا عندي غير شويه، المهم l'essentiel هذه تكفيني. نديرو له حرور، هادو هما les épices اللي نديرو له. حرور نكثرو يجي حار، ونديرو ملح هكا. خضار عندي حبه تاع بصل كيما هادي، بصله un oignon moyen نديروها كامله كيما راهي. عندي une carotte وحده تاع الزروديه تاني نديروها كامله كيما راهي. عندي هنايا فصوص من الثوم 6 7 8 كيما تحبوا، les gousses d'ail c'est bon. ومن بعد فلفل حار un piment fort تاني نحطوه. عندي هنايا une tomate moyenne هكذا نقطعوها عشوائيا، ونزيدو زيت هكا، نديرو زيت كمية مليحة تاع الزيت، ونكبو عليه الماء هكذا، وندوه نديروه فوق النار. سمحني بيتزا خليتها لك انت، انا ناكل الببوش، وصحيت اللي جبت لي الببوش. واو واو. على حامية. واو واو.